كل يوم خاوتي كان ناس تغرق كاع في plages تاع الجزائر، جيبها من وهران لعنابه، يوميا كان واحد زوج كل يوم يغرقوا. وهاد الناس اللي تغرق خاوتي كما نقولوا بالعامية ماهوش ولاد البحر، يعني يجوا من هذوك المناطق اللي ما عندهمش البحر. يعني انا الحاجة اللي ما فهمتهاش، يعني ما يعرفش يعوم ويبعد، هي فهم انت، يعني هبلوني انا والله غير مخي عبس، يبعد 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 حتى يبقى غير راسو يبان. راك فاهم؟ انا مش حاب تبين انت ولا وراك رايح، وين راك رايح؟ وين؟ ما فهمتش وين راك رايح، فهمني بك وين راك رايح. ما تعرف تعوم، ما دير والو، راح تبعد، انت دير لامان في البحر هذا مانيش فاهم انا. ولا بقى لي عن بالك هذا قلتها ولا باسان، هذا ماهوش قلتها ولا باسان، هذا بحر، والبحر يدي العوام. يعني انت راك تجي تعوم بعد تولي تبكي في والديك، ومن بعد تولي تحصلوا في الحماية. كاين حتى من ذاك البحر مهلب مقلب الدنيا ويروح يبعد. شنو متخلفين، اقسم بالله غير متخلفين يا عجب، يعني ما عندهمش عقل، الوعي ما كانش يا عجب. انا ما نعرفش نعوم، نقعد غير تما انايا، علاش نبعد انايا؟ علاش تبعد؟ ما فهمتش، هو عوم غير تما، سبحان الله العظيم. كاين حتى اللي يجي هو ما يعرف يعوم، ومرته ما تعرف تعوم، ولاده ما يعرف يعوموا، ويروحوا للبحر في الليل يا عجبه. في الليل يعني كيما البارح غرق طفل ما صابوهش، ما بالدراع باه صابوه، 4 سوايع وهما يحوسوا عليه باه صابوه يا عجبه. علاه في الظلمة في الليل ويدي ولادو للبحر يا عجب. شي تفكوكم واعيين شوية، كيف تدي ولادك تنتحر بهم نتايا؟ كيف تدي ولادك في الليل؟ وين راح تشوفوا نتايا؟ وين راح تشوفوا الظلمة وغاشي والدراري هكا من داك تدوز على les plages. انا مخي يحبس نلقاك الظلمة والدراري في الظلمة، والله وليدك ما تعقلوش. ويدي ولادو للبحر ويطلقهم وينساهم ويخليهم يعوموا، رانا نعوموا بعد قدر الله وشاء الله، واللي مات غارق راهو في الجنة. شي صاحبي ما ديش نفسك للتهلكه اخي العزيز. الغارق هذاك اللي غرق الله غالب، كان يمشي في البابور وغرق، غرق البابور هذا كان نيتو رايح ما باليش سافر ولا ما على باليش وغرق هذاك. oui صح، اما انت باش دولتكم تقتلوهم وتقولوا باللي راحوا للجنة، واش التخمام هذايا؟ التخمام تاع مهابل يا صاحبي. تروحوا تعوموا في les rochers في الليل، في les rochers في الليل ما تعرفش تعوموا، رايح les rochers في الناس في les rochers تعوم في الليل، لا حماية لا ضوء لا والو، لا ندب قادر تشبك تقيس راسك تموت ما نصيبوكش كيما راهو يوميا اليوم يصراو هادو. جاي انت باش تبحر تولي تبكي في والديك وجنازه، تودي وليدك باش يعوم وكذا من تولي جنازه وليدك تبحر وتولي تطول حياتك في راسك وتقعدوا مشونكين بها. ما لا بدلوا عقليتكم يا اخي، ما تعرفش تعوم ما تبعدش عوم غير تما. وكان مش عباك جوج في البلاد، انا اقسم بالله نربطكم من الكرعين. واحد في شوف هادو تاع اللي يجوا منا ومنا يروحوا باه يجي يموتوا، والله غير نربطهم من الكرعين، نربطهم من الكرعين ويعوم غير تما، نخليك تعوم غير تما هكذا ونجبدك بالحبيله. هات oui هات oui باه نوري لجدك الحلوف. نلقى واحد تبعد، شوف تبعد، شوف نجي لك من تما نرفدك ونضرب نضرب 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 حتى لولايتك. وانت تاني تدي ولادك في الليل للبحر كيف انت وندير لك الفلاقه معاهم. ما لا بدلوا عقليتكم. البحر اذا كان مهول ما تبعدش ولا ما تعرفش تعوم عوم غير تما. وانت لاك تدي ولادك في الليل وكذا ما تديش ولادك في الليل. اذا ديتهم وقف معاهم دقيقة وقعدوا قدامك، اما باش تدي ولادك تقتلوا في البحر هذا هبال وهذا تخلف. هيا السلام عليكم.